علاش؟ المغرب اليوم راجع بقوة للحلم القديم، حلم اقتناء المقاتلة الفرنسية الرافال. واش غير صفقة عسكرية عابرة ولا خطوة استراتيجية فيها رسائل سياسية وعسكرية كبار؟ شنو اللي كيخليها الطائرة بالضبط وماشي غيرها محط اهتمام الجيش المغربي من سنين طويلة؟ واش حيت برهنت على قوتها في أصعب الميادين القتالية، ولا حيت كتعطي للمغرب تفوق تكنولوجي وردع استراتيجي في منطقة عايشة على صفيح ساخن؟ إذا كان المغرب فشل قبل في إتمام الصفقة، شنو تبدل اليوم؟ واش التقارب السياسي الكبير مع فرنسا هو السبب، ولا الحاجة الملحة باش المغرب يعزز السماء ديالو قدام أخطار كتزاد تعقيد كل نهار؟ ولكن السؤال اللي كيبقى كبير، واش أمريكا غادي تقبل بسهولة أن المغرب يضيف الرافال جنب الاف 6 اللي عنده؟ واش حنا قدام بداية سباق تسلح جديد مع الجزائر، خصوصا في ديال الملف الصحراء والتوتر اللي ما كيوقفش، وزيد عليها التهديدات اللي جايه من منطقه الساحل؟ اسئله كثيره والجواب عليها غادي نلقاوه في تفاصيل واحده من اخطر واهم صفقات التسلح المنتظره في شمال افريقيا. القصه ماشي جديده، المغرب من زمان هو مهتم بمقاتلات الرافال. من 2017 حاول يدخلها الاسطولو، ولكن الصفقه فشلت. دابا وبعد التقارب الكبير بين الرباط وباريس، فرنسا كتأكد المغرب قريب بزاف يوقع الصفقة النهائية، والطيارات غادي يتسلموا ما بين 2030 و 2031. المصادر كتقول أن المغرب باغي يقتني ما بين 20 و 30 طائرة مقاتلة من نوع رافال F4، ومعها احتمال يجيب حتى طائرات تزويد بالوقود في الجو من نوع ايربوس A330 MRTT. هاد الشيء مهم بزاف، حيت المغرب ما عنده غير جوج ديال الطائرات قدام من نوع لوكهيد KC 130 اش راجعين للسبعينات. لكن السؤال اللي كيتطرح، علاش المغرب دابا مهتم بهاد الصفقة؟ الجواب واضح، العلاقات المغربية الفرنسية رجعات أقوى من أي وقت. الفتور اللي كان لسنين تبدل اليوم في تعاون وشراكة وازنة، ومن وراء التقارب السياسي طريق تفتحات باش المغرب يسد الصفقة اللي كيتسنى من زمان. ولكن واش الامريكان راضيين بهذا الشيء؟ الحقيقة لا. شركة لوكهيد مارتن دارت مجهود كبير في هذه السنين باش المغرب يقتصر على F6 فايبر، اللي هي آخر نسخة من الصقر المقاتل. طيارة صغيرة الحجم ولكن قوية في المناورة والهجوم الدقيق، وزيد عليها الكلفة ديال التشغيل ديالها اللي رخيصة. ومع ذلك فرنسا لعبتها ذكية، استعملت الدبلوماسية واستعملت حتى الجيش الفرنسي كأحسن مروج لمقاتلات الرافال. في المناورات الأخيرة إلى عقلتوا عليها سميتها ماراثون 25، الطيارين والمسؤولين المغاربة شافوا بعينيهم القدرات ديال الرافال. نيران قوية بزاف، مدى بعيد كيخليها توصل لمناطق استراتيجية، أنظمة حرب إلكترونية حديثة، القدرة ديالها على تنفيذ المهام في البر والبحر والجو بلا قيود. هنا كيجي السؤال الكبير، شنو اللي كتزيدوا الرافال F4 على الترسانة اللي عند المغرب؟ اولا كتكون بديل طبيعي لطائرات الميراج F1 اللي داز عليهم اكثر من 20 عام. ثانيا كتقدر تخبى من الرادارات حتى وهي ماشي شبحيه 100%. ثالثا كتستوعب حتى لتسعود ديال الاطنان من الاسلحه والصواريخ. ورابعا ملي كتخدم مع الاف 6 فايبر كتخلق ثنائي قوي، وحده للهجوم الدقيق والمناوره، وحده للتفوق البعيد المدى والحرب الالكترونيه. ولكن من طبيعه الحال هاد الطائره هذه ما كتخلوش من المشاكل. اول مشكل هو الثمن المرتفع ديالها. رغم انها طائره متعدده المهام، الثمن ديالها عالي بزاف مقارنه مع بعض المنافسين بحال F6 فايبر وحتى غريبن السويديه. ماشي غير ثمن الشراء اللي غالي، حتى الصيانه وقطع الغيار راه مكلفه بزاف. راه الرافال كتحتاج لتكنولوجيا فرنسيه خاصه باش تصلح، وهذا الشيء كيدير الدول اللي ما عندهاش شراكه عسكريه قويه مع فرنسا تحت التبعيه. بعض التقارير كتشير على ان معدل الجاهزيه عندها اقل من المتوقع، خصوصا في العمليات الطويله. بالنسبه للتسليح ديالها راه محدود. قالك معظم الاسلحه اللي كتستعملها هي صواريخ SCALP وميكا واكزوسي فرنسيه. من طبيعه الحال ما كيمكنش تربطها بسهوله مع صواريخ امريكيه ولا روسيه. هذا الاعتماد الكبير على فرنسا كتخلي الدول المشتريه تحت الضغط السياسي والتكنولوجي. المدى ديالها اقل من المنافسين مقارنه مع الطائرات الاخرى بحال F35 او
سوخوي 35 المدى ديال الرافال اقل شويه، خصوصا في المهمات اللي كتطلب مسافات طويله. ايضا ضعف التواجد في الاسواق العالميه، فرنسا بقات سنوات طويله حتى بدات تبيع الرافال لمصر وقطر والهند واليونان والامارات وما الى ذلك، وهنا بان ضعف التسويق مقارنه مع الطائرات الامريكيه. راه من المشاكل ديالها بزاف ديال الدول كتفضل المقاتلات الامريكيه على حسابها، حيث كيجي معها دعم سياسي اكبر. بالنسبه للرادار، راه عندها الرادار الاضعف من بين المنافسين ديالها، رغم ان النسخ الجديده فيها رادار AES المتطور، الا انه اقل قوه من رادارات بعض المقاتلات الحديثه بحال F-35 مثلا الامريكيه. كنلقاو غياب خاصيه الشبحيه الحقيقيه. راه الرافال عندها تصميم كيقلل البصمه الراداريه، ما نكذبوش، ولكن ماشي شبحيه بالمعنى الكامل بحال F-35 ولا F-22 الامريكيه. يعني في القتال ضد رادارات قويه متطوره تقدر تنكشف بسهوله. بالنسبه للرافال، راه طائره قويه ومجربه في العمليات مثل ليبيا ومالي والعراق، ولكن عندها عيوب واضحه: الثمن، الصيانه، الاعتماد على فرنسا بشكل كبير، وعدم توفر شبحيه كامله. هذا الشيء كيعني انها مناسبه بزاف للدول اللي عندها شراكه قويه مع فرنسا، ولكن ماشي الاختيار الامثل للجميع. ولكن ما نساوش السياق الاقليمي، المنطقه ديالنا عايشه توتر متواصل مع الجزائر بسبب ملف الصحراء المغربيه، وجبهه البوليزاريو كتحاول دير عمليات عسكريه اللي المغرب كيسميها رقصه الديك المذبوح. في هذه الظروف الرافال كتولي اكثر من مجرد طائره، كتولي أداة ردع استراتيجية كتحمي الحدود وتصدى للتهديدات اللي جاية من الجنوب ومن منطقة الساحل اللي عامرة بالفوضى والإرهاب. وزيد عليها حاجة مهمة، الرافال عندها القدرة باش تطيح الطائرات المسيرة اللي ولات من أخطر الأسلحة ديال العصر، وهنا المغرب غادي يكون عنده سلاح كيواجه حتى هذا التحدي العصري. الخلاصة، راه المغرب ما كيشريش غير طائرات جديده، المغرب كيبني قوه ردع متكامله فيها التكنولوجيا وفيها السياسه وفيها القوه العسكريه. فرنسا فاش قررت تبيع الرافال للمغرب كانت كتعترف بان الشراكه مع باريس وصلت لواحد المستوى عالي، والمغرب كيبعث رساله واضحه: انا حاضر نحمي السياده ديالي وانا قوه جويه صاعده في المنطقه. واش الرافال غادي تغير فعلا ميزان القوه في شمال افريقيا؟ واش هاد الصفقه غادي تزيد تشعل سباق التسلح مع الجزائر؟ واش المغرب غادي ينجح يدمجها مع الاف 6 ديالو ويخلق قوه جويه ما كتقارنش؟ واخيرا، واش نتوما كتشوفوا ان الرافال غادي تغير فعلا ميزان القوه في شمال افريقيا وتخلق من المغرب واحد الدوله اللي قويه؟ واش هاد الصفقه غادي تزيد تشعل سباق التسلح مع الجزائر؟ واش المغرب غادي ينجح يدمجها مع الاف 6 ويخلق قوه جويه ما كتقارنش؟ وشنو بان لكم؟ واش المغرب يتجه للرافال الفرنسيه او يحاول يكمل الصفقه ديالو مع امريكا على حساب الاف 35؟ الفيديو ديالنا قد شرف على الانتهاء، اشكركم شكر جزيلا لحسن تتبعكم، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.